عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا رب. اليوم البنات نبداو على الصلاه على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كي دايرين؟ اش اخباركم؟ عواشركم مبروك. كنتمنى هذا رمضان يدخل عليكم بالصحه والسلامه وباش ما تمنيتوا، وان شاء الله يتحيد علينا هذا الوباء وان شاء الله هذا العام يدخل علينا بخير وعلى خير يا رب. المهم هنايا البنات غنشارك معكم البريوات ديالي. هنا كما كتشوفوا اللوز راه البنات ما مقليش، شريته خضر. غادا ندخلو للفران البنات يسخن شويه باش غنحيد ليه هاد القشره كما كتشوفوا، ماشي يتحمر، عاي سخن باش تحيد ليه القشره. وعاد غندوز البنات كما كتشوفوا هنا من بعد ما حيدت ليه ديك القشره كامله، واخا كيبانوا لكم دوك الوحيدات ماشي مشكل، تا هما كيطلقوا ديك القشره ديال الكاوكاو، كتطلق ديك البنه ديالهم تا هما في كاوكاو. من بعد هنا البنات غندير واحد 2 عواشق ديال الزيت، غندهنو مزيان وغنرجعو تاني للفران يزيد يتحمر. انا ما كنديروش في الزيت البنات حيت باقي البريوات غيتقلاو في الزيت، باقي هذا ما كنديروش. انا البنات كنبقى نحرك مره وكنسد عليه الفران دغيا كيوجد الا كان الفران سخون دغيا. من بعد هنا البنات غندوز نطحن الكاوكاو ديالي كما كتشوفوا. هنا انا عندي هاد مونينيكس العاديه جدا ولكن نافعاني، راه كطحن ليا كلشي والله العظيم. وهنا البنات من بعد ما طحنت كاوكاو ديالي كما كتشوفوا طحناتو ليا مزيان غربلته. هنا البنات كما كتشوفوا كاوكاو ديالي كيلو ديال الكاوكاو، كندير فيهم 2 عواشق ديال الزبده، راس ديال المعلقه ديال المسكه حره، معلقه صغيره ديال القرفه، وكندير زلافه ديال السكر كلاصي. عباره البنات عبرته 400 غرام 400 غرام ديال السكر كلاصي، كيعطيني زلافه ديال السكر كلاصي. وهاد الكاس البنات ديال ماء الزهر، يعني رانا عيني ميزاني غنشوف. وهنايا غندير 2 عواشق ديال الكوفيتير. هنا البنات كما كتشوفوا رانا درت داك السكر كلاصي مع كاوكاو ديالي، خلطتهم مزيان وعاد غنزيد العناصر الاخرى. كما قلت لكم الكاس ديال ماء الزهر راه على حساب كاوكاو، الا كان مزيت راه ما غاديش ديري كاس كامل، الا كان شويه البنات ناشف راه غادا ديري كاس ديري، المهم على حساب. هانتوما كما كتشوفوا رانا كنضيف ديك الزبده ديالي وداك الكوفيتير 2 عواشق ديال الكوفيتير وشويه د القرفه شويه د المسكه حره، وغنعجنهم مزيان وعاد غادا نزيد ماء الزهر. هنا البنات غنزيد الماء الزهر ديالي غنرش، وانايا كان معاك فيها كندلك فيها مزيان، يعني حتى كتشوفوا القوام ديالها ما خاصهاش تكون قاصحه، خاصها تكون في داك القوام اللي غادا تكوريها في يدك وما غتفرتتش وما تلصقش لك بحال. المهم انت كتعجني وانت كتكوري ديك الكره ديالك بين ايديك وغتشوفي، يعني هانتوما راه الفيديو واضح يعني شارح راسو. هنا البنات عندي كوموند ديال 2 كيلو ديال البريوات ديال الكاوكاو، وقلت علاش ما نشاركهمش معكم. ها اختكم فين غابره مع الشباكيه ومع البريوات مع الشقه ديال الدار، والدار تبارك الله راه كبيره، راه ماشي 2 بيوت ولا كوزينه اللي دغيا غادا تجمعيهم. الدار راه كبيره، والصابون ما نقولش لكم البنات رانا مصبنا الغراق كنصبن ونخدم ونتمنى ربي يعاوننا يعطينا على العوين، ربي هو عويننا. هنا البنات كما كتشوفوا رانا كنزت كاس كله البنات درتو في كاوكاو شويه ناشف ما مزيتش بزاف، درت كاس. هانتوما رانا كندلك باش هذاك السكر كلاصي ما يبقاش وما ديروش العسل شويه، ما عرفتش انا ما كنبغيش كاع ندير العسل في اي حلوه، ما كنبغيش ندير فيها العسل حيت هذاك العسل كيكرم من بعد. ديروا سكر كلاصي وديروا هذا راه كيكون. وباقي تاني غادي نزيدوها في العسل. والورقه البنات غنصاوبها راسي، رانا عجناها وحاطه الورقه على جنب. ايوا عاد غندوز نخبز الورقه. ايوا هذه هي المراه حتى حاجه ما تغلبك، ونوضي خدمي على راسك، ونوضي ديريها على لدارك، نوضي ديري على لدارك، انت كاع ما تخدمي انت ديري على لدارك نوضي ديري شهيوات نحسوا بروسنا حنا قريب رمضان. والله انا بعدا البنات انا كيعجبني، كنت في دارنا كانت ماما كدير الحلوه، وكنا في دار جدي كنديروا الحلوه ونديروا كيكه نهار العيد، وديك ريحه الحلوه تشميها في الزنقه، يا سلام على داك الجو. والله ما بقى، ولكن حنا خاصنا نرجعوا هذاك الجو اللي باغيين نرجعوا. كما كتشوفوا هنايا البنات راه صافي رانا كملت يعني العقده ديالي. هنا كما كتشوفوا راه كنخبز الورقه ورانا شاركتها معكم. شوفوا كيفاش كتجي رائعه، والله ما كاين ما احسن من هذه الورقه، ما تقولوش هي كاينه شي ورقه احسن من هذه الورقه، ما كايناش هنا البنات كما كتشوفوا من بعد ما ساليت الخبيز ديالي رانا سرحتهم، كندير وحده فوق وحده فوق وحده وكنطويها على 2. وهانتوما كتجي رائعه رقيقه زوينه ديال تحميره الوجه. ماشي بحال هذيك الورقه تجي ديريها كتبقى لك معجنه. المهم
هانتوما هنا البنات غدا نجيب مقص، وهنا البنات هذه عابره 2 سبوعه وشي حاجه. المهم ما خاصهمش يكونوا كبار وما خاصهمش يكونوا تاني انا بغيتهم يكونوا زوينين حلين لوين ومتيولين. هنا البنات راه كنعبر بهذه اللي عبرت في الاول، هي اللي كنقطع عليها. هانتوما كما كتشوفوا الفيديو راه واضح، والحاجه اللي ما عرفتوش بغيتو تاني نزيد نشرحها لكم خليوها ليا في لي كومونتير وما يكون على خاطركم، نتوما راكم خواتاتي. هانتوما كما كتشوفوا انا من بعد ما قطعت كل شيء، هنا البنات رانا كورت هذوك العقده ديالي على قياس 7 غرام. انا عندي الميزان درت 7 غرام 8 غرام ما فايتهاش. مهم واللي ما عندهاش الميزان تصغر بيديها. هنا البنات عندي ديك الطابله الصغيره كنحطها قدامي وكندهنها بالزيت باش كتجيكم ديك القرمشه في الورقه ديالكم. وكنحط واحد 6 الاشرطه كنديرهم ونحط دوك الكرات ديالي وغندوز يعني نطوي معكم البريوه ديالي. انا راه ماشي ديك محترفه. المهم رانا ما عنديش شي حاجه اللي ما كنعرفهاش، خاصني نعرف ليها. والمره الاولى غادا تعوج لك، المره الثانيه غادا ديريها، المهم غادا ديريها. وهنا البنات حاطه زلافه دايره فيها الفورص وشويه شويه الماء، هي اللي كنلصق بها الورقه ديالي باش ما يتحلوش ليا، باش نتفادى هذيك القضيه ان البريوه ديالي غادا تحل ليا في القليان. وكنقاد دوك الجنيبات هانتوما، وهذه هي البريوه ديالي. هانتوما نزيد تاني نطوي معكم واحده اخرى. هانتوما كديري داك المثلث في الاول وكتمشي عليه مره على اليمين مره على اليسار، وما خاصكش تفوتي الورقه بقاي غدا مقاده، فهمتوا؟ وتحاولي تزيري شويه باش ديك العقده ملي كتلوحي البريوات ديالك في الزيت ما تخرجش لك هذيك العقده. المهم هادو هما الحوايج يعني اللي تعلمناهم، رانا بغيت نقولها لكم باش احنا كاع كنتعلموا، راه ما كاينش كما قلت لكم اللي تزاد معلم. هنا البنات كما كتشوفوا غنزيد معكم واحده اخرى. هانتوما كانت 2 اليمين و2 اليسار. المهم مسلكه راسي، المهم رانا حتى حاجه ما غتغلبني، حاجه كاع اللي كاينه في هاد الدنيا تغلبنا ما كايناش. هانتوما كنقطع داك الجنب كنقاد بالمقص وصافي، وكندير شويه طحين حيت الورقه البنات رقيقه ما نقولش لكم، راه باينه، راه الفيديو راه باين. هانتوما غنزيد تاني واحده اخرى. هانتوما فهمتني؟ هانتوما وسمحوا لي البنات على الصداع، ولادي راكم عارفين اللي عندها الدراري. هانتوما كانتني تاني بحال هكا ساهلين. حنا تانا في الاول كانوا كيجيوني صعاب، ولا اني حتى حاجه ما صعيبه. الا بغيتي ديري شي حاجه تقدري ديريها، نوضي ديري بريوات، ديري شباكيه، ديري تحسي براسك راه رمضان جاي، تحسي براسك راكي العواشر، وتحسي براسك راه بركه علينا من هذاك العجز وداك ما بقيناش كاع العواشر نقولوها العيد ما بقى كيعيد، راه انت اللي ما خليتيش يبقى كيعيد، راه نتيايا اللي باركه سايره. نوضي ديري شي حاجه، ديري الاجواء لولادك. انا بعدا البنات كيعجبني التقاليد المغربيه وكتعجبني دوك الاجواء ديال الاعياد، ويعجبوني دوك الاجواء ديال العواشر كتعجبني، انا بعدا كنبغيها. المهم هانتوما هنايا من بعد ما ساليت كاع البريوات ديالي، كنتمنى انهم يعجبوكم ودرتهم صغيورين على حساب كبار كيجيو شويه خايبين. هنا البنات رانا درت الزيت ديالي يسخن كما كتشوفوا، وغندوز نقلي معكم البريوات ديالي. من بعد البنات هنا راه كنلوح البريوات الا تشوطوا بانوا لكم تشوطوا في الاول، هداوا البنات ما تكملوش، غادا كل شيء غادا التماره كلها غادا تضربوها في الزيرو. هنا كما كتشوفوا في الفيديو راه يعني كيبانوا لك طلعوا الفوق، كل ما كتلوحي البريوات كيطلعوا الفوق. عرفي الزيت ديالك راه مزيان يعني تقدري تكملي في القليان ديالك. هنا البنات البريوات كيبغيو التحراك، انتي حداهم وتحركي فيهم ما تغفليش، حيت الا ما حركتيهمش شي غيجي محمر وشي غيجي بيض وشي الا بغيتيهم في نفس اللون كيبغيو التحراك بحال هكا. ها نتوما كما كتشوفوا هنا راه كيبانوا لكم مذهبين يعني لون زوين هما هادوك. هنا كما كتشوفوا راه غادا قربت انا نحيدهم، وكتبان لكم واحد التفرتيته البنات شويه كحل راه ديال الكاوكاو، واحد البريوه يعني دارت ليا في الزيت. هنا البنات الطريقه اللي كندير انا البريوات كنخليهم بايتين في العسل،
بايتين كنخليهم الليل كامل حتى الصباح ان شاء الله عاد غنصفيهم باش يشرب هذاك الكاوكاو ديالك لداخل، كيشرب العسل وكيجيو معلكين ويجيو زوينين. وكنتمنى البنات ان هاد البريوات ديالي البسيطين يعجبوكم. انا درت هاد البريوات ديال الكاوكاو حيت الناس طالبين الكاوكاو، اللي بغى اللوز نديروا ليه اللوز، المهم داكشي اللي بغاو الكليان نديروه ليه. كنتمنى ان هاد الفيديو يعجبكم، وكنتمنى انني نكون خفيفه على قلوبكم، وكنتمنى ان الناس اللي باقيين ما تابوناوش يزيدوا تابوناو وشوفوا البريوه ديالي كيفاش كتجي. انتم البنات كيفاش صبحوا البريوات ديالي من بعد ما ليله كامله وهما بايتين في العسل. هانتوما هنا غادا نحل معكم هاد الوحده باش تعرفوا كيفاش كتجي. هانتوما البنات العسل راه داخل البنات، كتجي معلكه كتجي زوينه رائعه. كنتمنى البنات ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى الفيديو القادم ان شاء الله.